السلام عليكم. شاك تولز جابت لكم جديد، منتج يحتاجه المحترف وال bricoleur، kit visseuse 4 فولت 42 قطعة في صندوق بأقفال مغناطيسية. la visseuse مصممة بشكل مثالي ومناسب لمختلف الأعمال، وزنها خفيف ومقبضها مريح ومضاد للصدمات، تحتوي على 5 قوى عزم زائد مصباح LED. الشحن تاعها عن طريق كابل USB. الصندوق يحتوي على عدة قطع متنوعة من مفكات البراغي، 40 قطعة كاملة اللي تحتاجها في المنزل أو في الورشة تاعك الخاصة، مع قطعة تمديد. البلاستيك الداخلي للعلبة من النوع الصلب، وهذا المنتج صالح لمختلف المهن والأعمال. تبعوا معنا باش نديروا لكم تطبيق صغير لهاد la visseuse. على بالنا باللي عجبكم المنتج، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالمشاهدة. السعر 3800 دينار، 380,000، والتوصيل متوفر ل 58 ولاية، والدفع عند الاستلام.